السلام عليكم. عندنا هذا الطابلو خدموا لنا واحد خونا plaquiste، كما تشوفوا هكذا. شوف الاخطاء اللي فيه، بزاف اخطاء. عندنا راه مدخل بال 6 l'alimentation، دخلها فوق protecteur بال 2 5 مبطوم différentiel دي 35، داير compteur دايرة بال 2 5 partagé مع الاخرين، داير la barre de shunt، داير النص والاخرين مشانتيهم بال 2 5، كاين من فوق ال 2 5 فيه 2 5 مشانتي بيناتهم. شوف، نخدم ب disjoncteur، مخدمش بال réduit net commun. غتشوفو رابط بالشريطو. la terre خليها على ربي. شوف كيما راك تشوف هكذا، هذا خدمة تاع plaquiste ماشي كهربائي. وان شاء الله راح نعاودو نريفيكتو السيد على خدمته. شوف، خادم disjoncteur différentiel 30 milliampères، 300 milliampères. شوف، طفيتو ما حبش يشعل.